السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلاب الصف الثاني والثالث الثانوي، اليوم إن شاء الله أولى حلقات حل 140 نموذج الإصدار الأول. يا جماعة هنحاول نحل الاختبار على أكتر من فيديو، ممكن 3 أو 4 على حسب كل واحد فيهم. عندنا النهاردة حوالي 22 سؤال إن شاء الله يحلوا بسرعة. بقول لي أول سؤال بيقول لي أوجد قيمة المقدار 666 على 333. في قوس الكلام ده يا جماعة تلاحظ عندك إن 666 على 38 بتساوي 2، دي بتساوي يا جماعة 2 عندي، تمام. وهنا كسر اسمة نفسه بيعطيني 1، 2 في 1 بيعطيني يا جماعة 2. طبعا سؤال هدية، أول حد يحاول يحل ويطول في الحل حل رياضي، لأ، عايزين نحاول نحل حل سريع، تحاول تحل بمختصر المفيد. تاني سؤال بيقول لي أوجد قيمة جذر 3 أس 2 س بتساوي 27 يا جماعة. ده طبعا دي معادلة. تلاحظ عندك كده لما أقول لك مثلا 3 أس 2 س، دي معناها 3 أس س الكل أس 2 تمشي يا جماعة عادي، أو العكس برضو يمشي. ولما أقول لك هنا جذر معناها إن هو كمان نص نص، تمام كده، نص نص أو جذر، والنص يروح مع الاتنين يا جماعة أو مع الجذر، يبقى باقي لك بس 3 أس س ب27 اللي هي حللها تبقى كام؟ تبقى 3 أس 3. لو حبيت تحلل الرقم ده تقسم على 3 فيها 9، على 3 فيها 3، على 3 فيها 1، يعني 3 أس 3. الأساس يساوي الأساس، يبقى الأس يساوي يا جماعة إيه؟ الأس يبقى س بتساوي 3. السؤال اللي بعده بيقول لي إذا كان هناك 8 أشخاص يجلسون على 3 طاولات، فكم شخص يجلس على 13 طاولة؟ لاحظوا يا جماعة في الرسمة هي من الرسم الطاولات اللي على الأطراف اللي هي الطاولة مثلا دي والطاولة دي يا شباب، كل واحدة عليها 3 أشخاص، لكن في الوسط 2 بس، كل طاولة في الوسط 2 بس. طيب عندي كم طاولة؟ 13 طاولة، منهم 2 يجلس عليهم 6 أشخاص. الباقي من 13 يا شباب، الباقي من 13 عندي 11 طاولة يجلس عليهم كام؟ اضرب في 2 واحد 2 ب22، لما أجمع 6 زائد 22 يديني 28. إجابة صح. أوجد ناتج يا جماعة 213 تربيع ناقص 213 تربيع. طبعا ده فرق بين مربعين، اللي مش عارف يا جماعة فرق بين مربعين اللي هي كده س تربيع ناقص ص تربيع عبارة عن قوسين، س وس، ص وص، واحدة موجب والتانية سالب، تمام كده. فده مربع وده مربع وفرق بينهم، أفكها بشكل يا جماعة فرق بين مربعين. أقول له هنا 213 ناقص 212 ضرب 213 زائد 212. طبعا دي بتساوي 1، ده كل ده ب1 يا جماعة خلاص، وأما أجمع دول مع بعض هيديني 425. إجابة الأولى صحيحة. السؤال يا جماعة رقم 5 بيقول لي هنا أوجد قيمة س إذا كانت دي معادلة س أس 5 على 36 بتساوي 4 على نص ضرب 9. مبدئيا كده أقدر أختصر على 9 فيها 4 وعلى 9 راحت، النص ده يا جماعة مقام المقام بس يطلع فوق، يبقى عندك س أس 5 هتساوي 4 في 4 ب16، والنص طلعت فوق يا جماعة ب2، هيديني 32 اللي هي نفسها كام يا شباب؟ لو حبيت تحلل الرقم ده 32 يبقى عندك على 2 فيها 16، على 2 فيها 8، 4 على 2 فيها 2، 2 فيها 4 كام؟ 2. 2 أس 5. طب ليه حللته؟ إن هنا أس، خلاص كده الأس يساوي الأس، إذا الأساس يساوي الأساس، س بتساوي 2. إجابة صحيح. إذا كان هناك طلاب عددهم 240 طالب، ثلث الطلاب اشتركوا في مسابقة القرآن الكريم و8 اشتركوا في مسابقة الفقه، يعني بأنه لم يشترك أي طالب في مسابقة أخرى. كم نسبة الذين لم يشاركوا في أي مسابقة يا شباب؟ اللي عايز يحسب ويطول في الحسابات هو حر، احنا هنحاول نحلها بشكل سريع يا شباب بالنظر كده. الأول يا جماعة قال لي التلت اشترك في الإيه؟ في القرآن. تلت كام؟ تلت 240 كام؟ اقسم على 3، على 3 فيها 80، من 24 على 3 فيها 8. طيب وقال لي 8 كمان في اشتركوا فين؟ 8 اشتركوا في مسابقة الفقه، يبقى 88 يا جماعة. كام نسبة الطلاب الذين لم يشاركوا يا شباب؟ لم يشاركوا هطرحها بس، دي من 240 هيديني هنا 2
3 5 152 يا جماعة. لما يشاركوا عاملين حسابها ازاي؟ أقول له 152 قسمة الكل 240 في 100%. قبل ما أحسب أنا ببص كده النتائج، عندي 45% يعني أقل من النص، 54 أكتر من النص، 30 أقل، 20 برضه أقل يعني من النص بكتير. تمام. طب الرقم ده هل هو يساوي النص ولا أقل ولا أكبر؟ أكبر بكتير. نص من 142 120 بس، ده أكبر. الإجابة الوحيدة اللي فيها أكبر أهي، 54% أكبر من النص. واضح يا شباب؟ طيب السؤال اللي بعد كده بيقول لك، اللي يحب يحسب طبعا يا جماعة يحسب، بس هيطول في الحسابات، هياخد وقت كبير. الفكرة كلها في القدرات إن أنا أحل في أسرع وقت. بيقول يا جماعة السؤال رقم 7، شخص يقوم بكتابة الأرقام من 1 إلى 200 على جهاز يتطلب الضغط على زر الكتابة كل رقم. كم مرة سيضغط الشخص على أزرار كتابة الأرقام من 1 إلى 200؟ مع العلم إنه لا يوجد مسافات أو فواصل. تمام كده؟ طبعا لو كان مسافات يبقى الحسابات مختلفة. يعني يا جماعة هضغط عشان أكتب مثلا رقم 1 أضغط زر مرة واحدة بس. أضغط مثلا رقم 20 هضغط مرتين. 99 أضغط مرتين. الأرقام عندي أرقام من 1 ل9 هضغط مرة واحدة بس. 9 يا جماعة عددها 9. الأرقام من 10 إلى 99 بضغط الواحد مرتين، كل واحد فيهم مرتين، صح؟ عددهم كام؟ عددهم 99 ناقص 10 وأزود واحد، يبقى عندي في الآخر 90. 90 رقم يا جماعة، اضرب في 2 يعني 180 ضغطة. طيب الأرقام عندك من 100 لحد 200 هضغط على رقم واحد بس 3 مرات. 3. طب هما كم رقم؟ هقول له برضه 200 طرح 100 زائد واحد، يعني في الآخر كام يا شباب؟ 101. اضرب في 3 يبقى 303. طب ليه ضغطت يا جماعة؟ ليه ضرب في 3؟ الرقم الواحد بس بيستدعي 3 ضغطات. جمع كله مع بعضه، هذا 12 هذا 9 هذا 4، 492 يا جماعة. اختار 492. طيب السؤال رقم 8 بيقول لي يا جماعة هنا قارن بين 555 تربيع والقيمة التانية 222 تربيع زائد 330. بالنظر كده يا جماعة، بالنظر للسؤال تلاحظ إن 555 هي نفسها 222 زائد 333. طب التربيع يا جماعة أربع الكل. تمام كده؟ طيب أفك التربيع ده إزاي؟ أربع الأول اللي هو 222 تربيع، وأربع الأخير برضه يا جماعة هنا 333 تربيع. خلاص. وفي النص 2 في الأول في التاني. تمام كده؟ الطرف التاني بيقول لي إيه يا شباب؟ أهو الطرف التاني أهو. لاحظ الطرف التاني الأول زيادة عنه الجزء ده يا جماعة. الأول زيادة عن ده. تمام كده؟ ده أهو وده أهو. ده الزيادة. إذا القيمة الأولى إيه؟ أكبر. أوجد قيمة جذر 36 من 1000 ضرب س يا جماعة بتساوي 36. دي معادلة. تمام كده؟ أما تلاقي جذر عندك ربع الطرفين، ربع هنا وربع هنا يا جماعة، يبقى الطرف اليمين 36 من 1000 ضرب س هتساوي الرقم ده ضرب نفسه. تمام كده؟ أو قول تربيع عادي، تربيع. هنا يا جماعة يطير مع التربيع، يبقى س بتساوي 36 من كام؟ من 1000 اللي هي رقم ألف. رقم ألف صحيح. السؤال رقم 10، إذا كان س وص وعين أعداد فردية متتالية ورا بعض، أحدهما أولي. كلمة أولي يا شباب يعني يقبل الاسم على نفسه على الواحد فقط. الأعداد محصورة بين 14 و 26 يا شباب. ترتيبها س أقل من ص أقل من عين، زي كده. أوجد قيمة ص وعين. هنا هجرب. ماشي يا شباب. الأرقام مثلا 14 فوق منها من 14 في منها 15 بعدها 17. الفرد خلي بالك، هو قال لك فردية متتالية. و19 قال لي شرط أحدهما أولي. عندي هنا 2 أولي يا جماعة، ده وده ما ينفعش. لو بدأت برضه ب 17 يا جماعة، لو قلت مثلا البداية عندي 17 19 21 هتلاقي برضه عندك 2 أولي ما ينفعش. ولو خدنا 21 و23 و25 هتلاقي فيهم واحد بس أولي، هو ده يا جماعة. إذا ده س وده ص وده عين. من الكلام ده هو قال لي س أقل من ص أقل من عين.
طب الطلب عندي اجمع صاد زائد عين يا جماعة، صاد زائد عين هيديني هنا 48. مدرب يتقاضى 600 ريال زي الجوال إذا عمل 6 ساعات، و100 ريال إذا زي الجوال إذا عمل 4 ساعات. العز ده. طيب يعني يا جماعة فسر الكلام كده، 600 ريال زائد الجوال لو اشتغل 6 ساعات، أو 100 ريال بس زائد الجوال برضه لو اشتغل 4 ساعات. الفرق بينهم كام؟ ساعتين. طب ساعتين قد إيه يا جماعة؟ طبعا مطرح ده ناقص ده، جوال راح مع جوال. 600 ناقص 100 هيديني 500، يعني 500 ريال في ساعتين. طيب لو 4 ساعات يا جماعة هيجيب قد إيه؟ 4 ساعات يبقى 1000 ريال. 1000 يبقى 100 زائد جوال بيدينا 1000. أما أحذف 100 من الطرفين يا شباب يبقى الجوال ب900. ولو جبتها برضه فوق صح نفس الكلام، 6 ساعات يعني 6 ساعات يعني 1500 ريال. 600 زائد جوال ب1500 يا جماعة. اطرح 600 من الطرفين يبقى برضه الجوال بيساوي إيه؟ 900. أختار 900 ريال. السؤال رقم 12 بيقول يا جماعة هنا عمر هند بعد 9 سنوات مثلي. كلمة مثلي يعني ضعف. عمر هند قبل 3 سنوات. ما عمر هند الآن؟ هنا يا جماعة هجرب. طيب الآن هنا مثلا 15 قبل 3 سنوات كانت كام؟ كانت 12. وبعد 9 سنوات 24. هل ده مثلي ده يا جماعة؟ هل ده ضعف ده؟ أيوه اختارها. طب أجرب الباقي؟ لا مفيش داعي خلاص، ما نجربش حاجة. القيمة الأولى س، التانية يا جماعة 50. التانية 50. خلي بالك س دي هقارن أرقام، هاخد أرقام كده أكتر من 50 وأقل من 50 و50 نفسها. 3 في 50 ب150 يا جماعة. ممكن دي تبقى كام؟ الزاوية كلها 150 عادي جدا. طيب لو أخدنا مثلا يبقى كده في الحالة دي يا شباب لو متساوية، لو قلنا س مثلا ب50 يبقى الأولى بتساوي تاخد ج. طيب لو أخدنا رقم أقل من 50 مثلا زي 40 هتبقى 120. ودي برضه واردة يا جماعة. لو خدنا أقل من كده قلنا 50 وأقل لسه أكبر مثلا 60. 3 في 60 بكام؟ 3 في 60 هيدينا 180 صح؟ طبعا ده يا جماعة مينفعش، لكن تنفع أقل من كده مثلا تنفع أكبر. 51 52 عادي. 3 في 51 يا جماعة مثلا أهي هذا 150 153 تمشي برضه. خلاص الكلام يعني إيه؟ خلاص الكلام ده إن أكتر من قيمة عندي مختلفة يا جماعة. عوضت مرة طلعت متساوية ومرة تانية طلعت الأولى أكبر من التانية. تمام كده؟ إذا هنا أقول له إيه؟ البيانات غير كافية. لازم أجرب يا شباب، ما استعجلش في الحل وأقول له غير كافية على طول. لأ لازم الأول إيه يا شباب؟ أجرب أرقام أكبر وأقل ويساوي. شخص حل من الاختبار 60% ونسبة ما تمثل الحل 30 سؤال يا جماعة. 30 سؤال. قال لي أوجد عدد أسئلة الاختبار. الحل هنا يا جماعة بطريقتين. الأولى مثلا 60% اداني 30 سؤال، يبقى 100% هيديني كام؟ أقول له س. ضرب تبادل يا جماعة. السين هتساوي طبعا هنا تناسب طردي، يبقى 30% قسمة 60. 30 ضرب 100 قسمة 60. 30 مع 60 فيها 2 تحت. 100 على 2 فيها 50 يا جماعة. 50 يبقى الحل عندي ب50. طب الحل التاني ازاي؟ الحل التاني 60% هتدينا 30 سؤال. طيب عايز اوصلها ل100% يا جماعة. 100 هنا فيها 3، خلي بالك من قواسم ال60 3 وليس من قواسم 100. اخلص منها الأول اقسم كله على 3 أصبح ادي 20%. هيدينا مقسم على 10. ال20 عايز اخليها 100 اضرب في 5 يبقى 100% يا جماعة. اضرب في 5 ب50. يبقى الحل عندي 50 سؤال. مدرسة بقى 240 طالب المشاركين في مادة الرياضيات والسدس. كلمة سدس أقسم على 6 يعني يا شباب، يعني الرياضيات داخل 40. طيب و20 فيزياء يبقى كده 60 و8 في مادة في المواد الأخرى يبقى عندي كده 68. طب إيه السؤال؟ كم عدد الغير مشاركين يا شباب؟ اطرح بس 240 ناقص 68. أدا 2 13 ناقص 6 ب7. وعندك هنا يا جماعة إيه؟ 1.
ممكن من الأول خالص أول ما ظهر لي بس كلمة 2 حرف 2 ده رقم 2 أختار 172 ما كملش حل. لو أنت عايز تحل أسرع مستعجل مجرد ما وصلت لطرف في إجابة بس اختارها وخلاص. السؤال يا جماعة رقم 17 بيقول لي أوجد محيط المثلث أ ب ج. لاحظ عندك كده أ ب بتساوي ب ج ومثلث قائم. تمام. خدنا حاجة زي كده قبل كده بقول لك إيه المثلث ده نوعه 45 اللي هو إيه ده زي ده وده زي قائمة يا جماعة. لو دي واحد نسبة، لو دي واحد ودي واحد يبقى دي جذر 2. طب لو دي 10 يبقى ده 10 يبقى ده 10 جذر 2 وهكذا. طب هنا يا جماعة الوتر 3 جذر 2 إذا ده 3 وده 3. طب عايز المحيط يعني إيه محيط؟ مجموع أطوال أضلاعه اجمع كله مع بعضه. 3 زائد 3 زائد 3 جذر 2 يا جماعة بيديني 6 زائد 3 جذر 2. اوعى تجمع 6 مع 3 لا دي مختلفة عن دي. هنا بقول لي أي الآتي صحيح. تقريبا يا جماعة نفس الرسمة بس أرقام مختلفة 2 جذر 2 إذا ده 2 وده 2. شوفوا عايز يقول لي إيه السؤال. أيهما صحيح؟ ألف باء ب2 صح اختارها يا جماعة. أكمل اختيارات؟ لا ما أكملش حاجة لا تكمل. طالما الأولى صح خلاص وصلت للصحيحة اقلب على السؤال اللي بعده. سؤال رقم 20 أو 20. قارن بين يا جماعة عدد الدقائق من 9 و12 دقيقة مساء ل9 ودقيقتين مساء في اليوم التالي. يعني عدى عليها كده 24 ساعة إلا 12 ناقص 12 إلا 10 دقايق. طب يا جماعة 24 ساعة فيها كام دقيقة؟ هضرب في 60 إلا 4 في 60 بكام؟ 240. عندك أقول 4 في 0 في 0 4 في 6 و24 مرة واحدة وخلاص. 2 في 6 ب12 يبقى 14 يعني 1440 يا جماعة. لما أطرح منها دي 10 يبقى 1430. تمام كده. هنا القيمة التانية 1490. فبالتالي الأكبر في جميع الحالات حتى لو ما طرحت ال10 دقايق هي برضو أكبر يبقى اختار باء. بقول هنا يا جماعة قارن بين القيمة الأولى كمية العصير في الأسطوانة الثانية 750. طيب نحاول يا جماعة نحسب كمية العصير في الأسطوانة. كمية العصير يعني السعة أو الحجم. حجم الأسطوانة بيساوي مساحة القاعدة في الارتفاع. القاعدة في الارتفاع يا جماعة ارتفاع ب10. القاعدة قطرها 10 نص قطرها 5 بس. مساحة الدايرة بيقول لي طه نق تربيع. ارتفاع يا جماعة ايه ده كده مساحة مين حجم مين الأسطوانة أو سعة الأسطوانة. طه معروفة 3.14 نص القطر ب5 تربيع 25 وبعدين ب10. لما أضرب 10 يعني في الرقم ده هيديني 31.4 ضرب 25. خلي بالك الطرف التاني 750. طيب لو ضربت بس 30 بس يا جماعة 25 هيدينا 750. طب لسه مين كمان ما ضرب 1.4 ما ضربتها 1 يعني 25 كمان. تمام 25 وفي 4 ما علينا ما تحبش الباقي مش مشكلة. إذا الطرف اليمين 700 كده كام 5 وإيه يا جماعة و70 أقل شيء طبعا 750. يبقى القيمة الأولى إيه؟ القيمة الأولى أكبر. طبعا بحل بالتفصيل أنت حل أسرع من كده لا تطول في الحل. سؤال يا جماعة 21 بيقول لي إذا كان س أكبر من 3 وأقل من 5 وصاد أكبر من 2 قارن بين يا جماعة. قارن صاد معلش أنا آسف صاد أقل من 2 أقل من 2 يعني ممكن تبقى 1 أو رقم 10 أو ما قالش بقى 10 ولا صحيح أو سالب أو صفر. القيمة الأولى 75% اللي هي نفسها يعني إيه 3/4 يعني. القيمة التانية يا جماعة صاد على س. هنا لازم أجرب جميع الاحتمالات. صاد أقل من 2 أخدها مثلا موجب وأخدها صفر وأخدها سالب ونشوف. لو هي موجب يا جماعة مثلا تكون 1 وس محصورة بين 3 و5 يعني تقريبا 4 كده القيمة الأولى أكبر 1000. طب لو خدناها صفر على 4 برضه بصفر يا جماعة القيمة الأولى أكبر. لو خدناها بسالب مثلا سالب 3 مثلا على 4 والتاني 3/4 برضه التاني الأولى موجبة. فالموجب أكبر يا شباب. في جميع الأحوال الأولى إيه أكبر. أنا في الامتحان لا تتسرع في الإجابة وتقول لي بيانات غير كافية. لا لازم أجرب قبل وبعد ويساوي. طيب هنا بقول يا جماعة برضه قارن بين أوجد قيمة معلش أوجد قيمة
444 تكعيب ناقص 443 في 444 في 445. تمام كده يا جماعة. تلاحظ كده في حاجة مشتركة بينهم، هو الرقم ده مشترك هنا وهنا يا جماعة، اخده مشترك بره يبقى 444 افتح قوس، هنا 444 تربيع ناقص. قبل ما احل يا شباب الباقي اهو، تلاحظ كده الرقم ده عبارة عن ايه؟ الرقم ده عبارة عن 444 ناقص واحد، وده 444 برضه زائد واحد. صح كده يا جماعة؟ لما اضربهم في بعض يا جماعة هم اضرب ده في ده اللي هو ايه؟ تفكرك بالفرق بين مربعين، خلي دي سالب دي سالب، دي هنا سالب. الفرق بين مربعين حلهم مين؟ المربع الأول اللي هو 444 تربيع ناقص واحد. لما أحطها هنا يا شباب أحطها هنا 444 تربيع ناقص واحد، هخليها زائد واحد. ليه؟ لأن في سالب بره أهي، هتدخل جوه تغير كله يا شباب. أصبحت دي تروح مع ده، الحل مع 44 ضرب واحد. والسلام عليكم ورحمة الله.